بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال: يا معاذ، تدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت: يا رسول الله، ألا أخبر الناس؟ قال: لا تخبرهم فيتكلوا. فهذا الحديث فيه بيان حق الله على العباد الذي أوجبه عليهم له سبحانه وتعالى، وهو أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. قال الله جل وعلا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. وأجر هذا الحق ونفعه يعود على العباد، أما الله جل وعلا فهو غني عن عباده، وإنما هذا نفعه يرجع إليهم، فإذا عبدوه حق عبادته أنعم عليهم ورزقهم ووفقهم وهداهم تولاهم، فهذا حقه عليهم وثمرته راجعة إليهم. وحقهم عليه الله جل وعلا لا يجب عليه شيء، وإنما هذا